أحسنت زينت ما شاء الله، بارك الله فيك. علمنا يا أستاذ، زدنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الله تلاوة ضائعة باكية. أحسنت زينت ما شاء الله. ما أحسن هذا الوقت. سبحانك يا رب، علمنا يا أستاذ. أحسنت. الله أكبر. الله الله الله، تكبير. ما شاء الله، تلاوة جذابة، تلاوة خاشعة. بارك الله فيك. ما أحسن هذا الوقت. سبحانك يا رب، علمنا يا أستاذ. أحسنت زينت ما شاء الله. بارك الله فيك. سبحانك يا رب، زدنا علمنا يا أستاذ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
ما شاء